في منتصف القرن السابع الهجري، وبين ضجيج سوق العبيد في دمشق، وقف صبي مجهول يباع ويشترى كأي سلعة أخرى. تناقله التجار من يد إلى يد، بل إن أحد المشترين أعاده بعدما رأى في عينه بقعة بيضاء ظنها عيباً يقلل من قيمته. لم يكن أحد في ذلك السوق يدرك أن ذلك الصبي الملقى على هامش الحياة يحمل في داخله إرادة ستقوده إلى مكان لم يتخيله أحد. تمر السنوات، وتصبح تلك العينان نفسهما تنظران من فوق عرش مصر والشام. تتجه إليه أنظار الأمراء، وتتحرك الجيوش بأوامره، ويذكر اسمه في ميادين القتال باحترام وهيبة. العبد الذي لم يجد من يدفع فيه ثمناً كبيراً أصبح السلطان الملك الظاهر، ركن الدين بيبرس، أحد أعظم قادة عصره، والرجل الذي وقف في وجه المغول والصليبيين في أخطر مراحل تاريخ المنطقة. لكن كيف انتقل هذا الصبي من أسواق النخاسة إلى قمة السلطة؟ وكيف تحول المملوك المجهول إلى سلطان يخشاه أعداؤه ويحتمي به حلفاؤه؟ إنها ليست قصة انتصارات عسكرية فحسب، بل رحلة مليئة بالمحن والولاءات والصراعات القاسية. سنشهد معه المعارك التي صنعت مجده، واللحظات التي غيرت مسار حياته، والأحداث التي مهدت لصعوده إلى العرش. والأهم من ذلك كله، سنقترب من السر المثير للجدل الذي أحاط بوصوله إلى السلطة، وجعل اسمه واحداً من أكثر الأسماء حضوراً في تاريخ العالم الإسلامي. تبدأ الحكاية من سهول القبجاق الواسعة بآسيا الوسطى، حيث ولد بيبرس بين قبائل الترك. عاش طفولة بسيطة وسط المراعي المفتوحة، لكن تلك الحياة الهادئة لم تدم طويلاً، فقد اجتاح المغول المنطقة كعاصفة لا ترحم، فاحترقت القرى وتفرقت العائلات، وسقط الآلاف بين قتيل وأسير. وفي خضم تلك الفوضى انفصل الصبي الصغير عن أهله ووطنه، تحول فجأة من طفل يعيش بين قومه إلى أسير يساق مع قوافل الرقيق عبر مسافات شاسعة نحو أسواق الشام. هناك ذاق مرارة الأسر والتنقل بين التجار، حتى استقر به المطاف أخيراً في دمشق. هناك اشتراه الأمير علاء الدين أيتكين البندقدار، ومنه عرف لاحقاً بلقب البندقداري. خدم بيبرس عنده سنوات، لكن القدر كان يخبئ له طريقاً لم يكن ليتخيله أحد. فقد تمرد أيتكين على السلطان الصالح نجم الدين أيوب، ولما فشل تمرده صادر السلطان كل ما يملك، وكان بيبرس من بين تلك الأملاك المصادرة، لا باختيار ولا باكتشاف مواهب، بل كغنيمة سياسية. انتقل بيبرس إلى القاهرة ليضم إلى صفوف المماليك البحرية، نخبة الجيش الأيوبي آنذاك. ومنذ تلك اللحظة بدأت حياة جديدة تماماً داخل معسكرات التدريب في جزيرة الروضة. خضع بيبرس لسنوات من التعليم العسكري القاسي، تعلم الفروسية والرماية والقتال، وأظهر مهارة وانضباطاً جعله يتقدم بين رفاقه بسرعة ملحوظة، حتى أصبح من المماليك المقربين إلى السلطان. لكن السنوات القادمة كانت تحمل اختباراً أعظم بكثير. في عام 1249 ميلادية تعرضت مصر لأخطر حملة صليبية منذ سنوات طويلة، فقد قاد ملك فرنسا لويس التاسع الحملة الصليبية السابعة بنفسه، واضعاً نصب عينيه السيطرة على مصر، وجعلها بوابة للسيطرة على المشرق. سقطت مدينة دمياط، وبدأ الزحف الصليبي نحو المنصورة. وفي خضم هذه الأزمة تلقى المسلمون ضربة قاسية بوفاة السلطان الصالح نجم الدين أيوب. عندها تولت زوجته شجر الدر إخفاء الخبر بحكمة، خشية أن تنهار معنويات الجيش في لحظة مصيرية. لكن الخطر لم يكن قادماً من الخارج فقط، فقد دل أحد الخونة الصليبيين على مخاضة سرية في النهر، فعبرت قوة من فرسان المعبد قبل الفجر، وتمكنت من مباغتة المعسكر الإسلامي. وخلال الفوضى التي أعقبت الهجوم قتل القائد فخر الدين بن الشيخ، وعم الاضطراب صفوف المدافعين. ظن لويس التاسع أن الطريق إلى النصر
أصبح مفتوحاً، فأمر قواته بالتقدم نحو مدينة المنصورة، معتقداً أن مقاومتها قد انهارت، لكنه لم يكن يعلم أن داخل تلك المدينة رجالاً يستعدون لقلب موازين المعركة بالكامل. في تلك الساعات الحاسمة، برز بيبرس بوصفه أحد أهم القادة الذين تولوا تنظيم الدفاع عن المدينة، واعتمد مع رفاقه على خطة جريئة استثمرت طبيعة المنصورة وأزقتها الضيقة. تركت مداخل المدينة مفتوحة، واختبأ المقاتلون في مواقعهم، لتبدو المنصورة وكأنها خلت من المدافعين. اندفع فرسان فرنسا إلى الداخل، وهم يعتقدون أن النصر قد حسم، لكنهم وجدوا أنفسهم داخل فخ محكم، وما إن توغلت القوات الصليبية في الشوارع الضيقة حتى أغلقت المنافذ خلفها، وانطلقت الهجمات من جهات متعددة. انهالت السهام والمقذوفات من أعلى المباني، وخرج المقاتلون من الأزقة والممرات الضيقة ليهاجموا القوات المتقدمة من كل جانب. وسرعان ما تحولت أفضلية الفرسان الصليبيين إلى عبء عليهم، فلم تعد خيولهم الثقيلة قادرة على المناورة داخل الشوارع المكتظة، وبدأت صفوفهم تتفكك تحت ضغط الهجمات المتواصلة. تكبدت القوات الصليبية خسائر كبيرة، وقتل عدد من أبرز قادتها، بينهم روبرت دارتو شقيق ملك فرنسا. واستمرت الهزائم تتوالى حتى انتهى الأمر بأسر لويس التاسع نفسه في قرية منية عبد الله، ونقل إلى دار ابن لقمان في المنصورة، في واحدة من أشهر وقائع الأسر في تاريخ الحروب الصليبية. حقق المسلمون نصراً كبيراً في المنصورة، وكان لبيبرس والمماليك دور بارز في صنعه، لكن ذلك الانتصار لم يغير مسار الحرب فحسب، بل غير أيضاً موازين القوى داخل مصر. فقد بدأت الدولة الأيوبية تدخل أيامها الأخيرة، وظهرت المماليك قوة سياسية وعسكرية يصعب تجاهلها. وبينما كانت مصر تستعد لمرحلة جديدة، وقع الحدث الذي هز العالم الإسلامي بأسره. سقطت بغداد في يد المغول، وانتهت الخلافة العباسية بعد قرون من قيامها، ثم واصل هولاكو زحفه غرباً نحو الشام ومصر. عندها وجد بيبرس نفسه أمام التحدي الأكبر في حياته، المواجهة التي ستقوده إلى عين جالوت، حيث سيتقرر مصير المنطقة بأكملها. بعد سقوط بغداد، دخل العالم الإسلامي واحدة من أحلك مراحله. انهارت الخلافة العباسية، واجتاح المغول بلاد الشام مدينة بعد أخرى، تاركين خلفهم الدمار والخوف. وبدا لكثير من الناس أن الطريق إلى مصر أصبح مفتوحاً، وأن زحف التتار لا يمكن إيقافه. وفي تلك الأثناء أرسل هولاكو رسالة تهديد إلى سلطان مصر سيف الدين قطز، حملت لغة قاسية تعكس ثقة المغول بقوتهم وهيمنتهم. انتشرت أخبار الرسالة سريعاً، وساد القلق في أنحاء البلاد، بينما أخذ الناس يتساءلون: هل جاء الدور على مصر؟ لكن قطز وقادة المماليك، وفي مقدمتهم الظاهر بيبرس، اختاروا طريق المواجهة. رفضت التهديدات المغولية، وأعلنت التعبئة العامة، وبدأ الاستعداد لخوض معركة فاصلة خارج حدود مصر بدلاً من انتظار الغزو على أبوابها. وتحرك الجيش المملوكي نحو الشام، وكان بيبرس في مقدمة القوات التي سبقت إلى ميدان المواجهة. وفي 3 سبتمبر عام 1260 ميلادية التقى الجيشان في سهل عين جالوت. كان بيبرس يدرك طبيعة القتال المغولي وأساليبه، فاعتمد خطة تقوم على استدراج قوات كوتوبو إلى موقع اختير بعناية. بدأ الاشتباك بقوات المقدمة، ثم تراجع المماليك تدريجياً وفق خطة مدروسة، بينما اندفعت القوات المغولية خلفهم معتقدة أن النصر بات قريباً. وعندما تقدمت قوات كوتوبو إلى قلب الميدان، ظهرت القوات المملوكية الكامنة من مواقعها، وبدأت المرحلة الحاسمة من المعركة. اشتد القتال بصورة غير مسبوقة، وتبادل الطرفان الهجمات لساعات وسط مقاومة عنيفة من الجانبين. وفي ذروة المواجهة
نزل السلطان قطز إلى ساحة القتال بنفسه، وهو الموقف الذي حفظته المصادر التاريخية بوصفه أحد أكثر لحظات المعركة تأثيراً. وتجددت عزيمة المقاتلين، بينما واصل بيبرس قيادة الهجمات وتنظيم صفوف الجيش في أكثر مراحل القتال صعوبة. ومع مرور الوقت بدأت الكفة تميل لصالح المماليك. قتل القائد المغولي كتبه وتفككت قواته، ثم تحولت المعركة إلى انتصار حاسم أنهى الزحف المغولي نحو مصر وفتح الطريق أمام استعادة مدن الشام. كانت عين جالوت أكثر من مجرد انتصار عسكري، فقد أثبتت أن المغول يمكن هزيمتهم، وغيرت موازين القوى في المنطقة لسنوات طويلة. وفي قلب ذلك الانتصار برز اسم بيبرس بوصفه واحداً من أبرز القادة الذين ساهموا في صناعة هذا التحول التاريخي. بعد الانتصار الكبير في عين جالوت، بدا أن الدولة المملوكية مقبلة على مرحلة جديدة من القوة والاستقرار. كانت أخبار النصر تسبق الجيش العائد إلى مصر، وارتفعت مكانة السلطان قطز وقادته في أعين الناس. لكن خلف هذا المشهد المشرق بدأت الخلافات السياسية تظهر بين كبار الأمراء. كان بيبرس قد خرج من عين جالوت واحداً من أبرز قادة النصر، وتذكر بعض الروايات أنه كان يطمح إلى تولي إمارة حلب مكافأة له على دوره في الحرب. لكن الأمور لم تسر كما أراد، وبدأ التوتر يتصاعد بينه وبين السلطان قطز وسط تنافس متزايد على النفوذ داخل الدولة المملوكية. وفي أكتوبر عام 1260 ميلادية، وأثناء عودة الجيش من الشام، وقعت الحادثة التي غيرت مسار التاريخ. فخلال رحلة قرب منطقة الصالحية قتل السلطان قطز في ظروف ما زالت محل نقاش بين المؤرخين. وتجمع أغلب الروايات على أن مجموعة من الأمراء كانت وراء العملية، وأن اسم بيبرس ارتبط بها بصورة مباشرة أو غير مباشرة. وبمقتل قطز خلت الساحة لأقوى قادة المماليك، وسرعان ما بايع الأمراء بيبرس سلطاناً على مصر والشام ليفتتح مرحلة جديدة من تاريخ الدولة المملوكية، وليحمل لقب الملك الظاهر ركن الدين بيبرس. لكن الوصول إلى العرش لم يكن سوى بداية الطريق، فما إن استقر له الحكم حتى وجد نفسه أمام تحديات ضخمة. فالمغول ما زالوا يشكلون تهديداً مستمراً، بينما بقيت الإمارات الصليبية تحتفظ بمواقع قوية على سواحل الشام. لذلك أدرك بيبرس أن بقاء دولته لن يتحقق إلا بالعمل المتواصل وإعادة بناء مؤسسات الحكم. وخلال سنوات حكمه لم يقتصر دوره على قيادة الجيوش فحسب، بل عمل أيضاً على تعزيز إدارة الدولة وتنظيم شبكات البريد والمراسلات ودعم العمران وإحياء الخلافة العباسية في القاهرة لتكون رمزاً لوحدة العالم الإسلامي بعد سقوط بغداد. وفي الوقت نفسه واصل حملاته العسكرية في الشام، فتراجعت مواقع الصليبيين مدينة بعد أخرى، وسقطت عدة قلاع وموانئ مهمة في أيدي المماليك. ثم جاء الإنجاز الأبرز عام 1268 ميلادية، عندما تمكن من فتح أنطاكية، إحدى أقدم وأقوى الإمارات الصليبية في المشرق، وهو الحدث الذي عد نقطة تحول مهمة في تاريخ الصراع بين المسلمين والصليبيين. ومع مرور السنوات ترسخت مكانة بيبرس بوصفه أحد أبرز سلاطين المماليك وأكثرهم تأثيراً، فقد جمع بين القيادة العسكرية والقدرة السياسية، ونجح في بناء دولة قوية امتد نفوذها عبر مساحات واسعة من المشرق. لكن حياة الرجل الذي قضى عمره بين المعارك لم تنتهي في ساحة قتال. ففي دمشق، وبينما كانت دولته في ذروة قوتها، وقعت الحادثة التي أنهت حياته بصورة مفاجئة. وتعددت الروايات حول السبب، لكن أشهرها تتحدث عن كأس مسموم أنهى رحلة أحد أشهر قادة العالم الإسلامي. فكيف كانت أيامه الأخيرة؟ وكيف استقبل الناس خبر وفاة السلطان الذي ارتبط اسمه بأعظم انتصارات عصره؟
بعد 17 عاماً من الحكم والحروب المتواصلة، كان الظاهر بيبرس قد رسخ أركان الدولة المملوكية، وأصبح أحد أقوى حكام عصره. وفي عام 676 هجرية عاد إلى دمشق بعد آخر حملاته العسكرية، وقد أمضى سنوات طويلة بين ميادين القتال وإدارة الدولة. وفي تلك الأيام الأخيرة وقعت الحادثة التي أنهت حياة الرجل الذي واجه أخطاراً لا تحصى في ساحات الحرب. فبينما كان يقيم في قصره بدمشق، أصيب بيبرس بمرض مفاجئ اشتد عليه يوماً بعد يوم، حتى فارق الحياة بعد فترة قصيرة. وقد اختلف المؤرخون في تفسير ما حدث، فذكرت بعض الروايات أنه تناول شراباً مسموماً أعد في الأصل لشخص آخر، بينما تحدثت روايات أخرى عن احتمال تعرضه لعملية اغتيال. لكن الحقيقة الكاملة بقيت موضع جدل بين المؤرخين عبر القرون. وهكذا انتهت حياة السلطان الذي قضى معظم عمره في مواجهة أعداء دولته، والذي لعب دورا محوريا في وقف الزحف المغولي وإضعاف الوجود الصليبي في المشرق، وبناء واحدة من أقوى الدول الإسلامية في عصرها. ودفن الظاهر بيبرس في دمشق، لكن سيرته لم تدفن معه، فمن أسواق الرقيق في سهول آسيا الوسطى إلى عرش مصر والشام قطع رحلة استثنائية قل أن عرف التاريخ مثيلاً لها. رحلة بدأت بطفل أسير مجهول، وانتهت باسم أصبح جزءاً من ذاكرة العالم الإسلامي لقرون طويلة. إذا أعجبتك هذه القصة، فلا تنسى الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة، وتصفح الفيديو الظاهر أمامك الآن لمشاهدة قصة تاريخية جديدة.